عالم المعلومات، طريق المعرفة. الحيوانات العالم الغريب والغامض اللي دايما العلماء بيكتشفوا خبايا وأسرار العالم ده. ثدييات وطيور وكائنات بحرية، في منهم بيتمتع بقوة أو سرعة بتفوق البشر، وفي منهم بيتمتع بذاكرة حديدية، وفي منهم بيتمتع بذكاء يفوق الأنواع التانية من فصيلته أو رتبته. في حلقة النهاردة هنستعرض لحضراتكم أذكى الحيوانات في العالم، فتابعونا. حيوان الراكون. الراكون هو الحيوان اللي بيقدر يسمع حركة الديدان تحت الأرض. عنده القدرة على فك أقفال معقدة في أقل من 10 محاولات، حتى بعد إعادة ترتيب الأقفال دي أو قبلها أو تغيير مكانها. عنده ذاكرة فولاذية، وعنده القدرة على التفكير في حلول للمشاكل اللي ممكن تواجهه في البيئة اللي هو عايش فيها. الغربان. الغربان عالم غريب وذكي، عنده قدرة على التعرف على الوجوه، وبيقدر يميز بين الحيوانات المفترسة والحيوانات الصديقة. وفي موسم الهجرة ممكن يغير نمط الهجرة بتاع السرب كله علشان يتجنبوا مكان فقدوا فيه طائر الغراب في موسم الهجرة اللي فات. ولو في طائر اعتدى على طائر الغراب، باقي السرب بينتقم منه من غير ما يغلطوا في الحيوان، وبيحفظوا أماكن وجود القمامة علشان يتخلصوا من الفضلات بتاعتهم. وفي الموضوع ده بالذات بيتفوق الغراب على البشر اللي مش بيحافظوا على نظافة المكان اللي هم فيه. السنجاب. السناجب الرمادية بتبقى قادرة على تذكر مكان دفن آلاف المكسرات اللي بتدفنها لشهور في كل مرة، ده غير إنه بارع في التمويه، والجحور بتاعته تعتبر تحفة معمارية. الدلافين. دايما بيشار إن الدلافين تاني أذكى الحيوانات على وجه الأرض. عنده القدرة على ظهور مشاعره والتعلم منها بشكل سريع، بتقدر تحس بالخطر وتعرف إذا كان الإنسان بيتعرض للخطر ولا لأ. وفي حالات كتير جدا أنقذت الدلافين البشر. نحل العسل. تخيل معايا كده أكتر من 50,000 عامل في مستعمرة واحدة بياخدوا قرارات ديمقراطية وبيشتغلوا بشكل منظم من غير ما عامل يخش في اختصاص التاني، ده غير تقسيم الخلية لملكة وعاملات وحرس. فعلا عالم ذكي ومرتب. الفيلة. الفيلة عندها ذكريات كتيرة، فهم قادرين على تذكر طرق محددة لبرك المياه على مساحات كبيرة جدا وواسعة وعلى مدى سنين كتير كمان، ده غير انهم مش بينسوا اي صديق. وبتتمتع الفيلة بأنواعها بذكاء وراثي، فهي بتتواصل مع بعضها، وبتتمتع كمان بمواهب فنية. ففي أفيال في تايلاند بترسم لوحات بتقدر تعبر عن اللي هي بتحس بيه. الفئران. الفئران برغم خوفنا منها إلا إنها عندها ذاكرة مميزة، فبتعرف الأماكن اللي زارتها. ولو في حد من الفئران دخل في مصيدة مثلا، باقي الفئران بتعرف شكل المصيدة ومش بتقرب منها حتى لو صدفت وشافوها في مكان تاني. عندهم مهارة حل المشكلات زي الكلاب، على الرغم من إن دماغتهم أصغر بكتير من الكلاب. قرود الريسوس. يعتبر من أقرب أنواع الحيوانات للإنسان هو نوع هندي من أنواع القرود، وهو أكتر الأنواع ذكاء لأنه بيفهم تفاصيل وش كل حد حواليه، وقادر على فهم الحيوان اللي قدامه سواء كان عدو ولا صديق. الشمبانزي هو نوع من أنواع القردة العليا الإفريقية، وبيطلق عليه أشباه الإنسان لأنه أجريت عليه اختبارات وأبحاث، ولقوا إنه بيتميز بنسبة ذكاء شديدة جدا بتقرب من الإنسان.